البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. انا صباح الحمد لله. الوغ راني وليت لكم فيديو جديده بصح كيما راكم تشوفوا راني لابسه نفس اللباس تاع لا فيديو تاع الجزء الثاني تاع لا دوموند دو ناسيوناليتي. قلت لهم ندير هذوك كم عندي شويه تاع الوقت، سينو تاني راح نزيد نطول عليكم. والحاجه اللي ما وليتش نحبها، عندي دي زابوني مساكين يقعدوا غير يسقسوني يبعثوا لي في لي كيستيون على السوجي تاع اليوم. قلت معليش جو غاردي لا ميم توني، والمهم الاستفاده، المهم نوصلكم لو ميساج سي لو بلوز امبورطون. اول حاجه حبيت نقولها، اذا كنتي اول مره تشوفيني يفو سورتو با ايزيتي اسابوني على شان ايمي لا فيديو. نعرضك تاني تروحي تشوفي الجزء الاول والجزء الثاني تاع لا دوموند دو ناسيوناليتي. نعرضك تاني تروحي تشوفي لي فيديو اللي ما قبل، تو سكي روسيت اشا روتين. فوالا القناه تاعي راهي متنوعه فيها بزاف لي فيديو. نعرضك ثاني باش تجوزي الانستغرام فاميلي، راني نخلي لك لو لين تاعو لهنا. ودوكا راح نبداو مع لا فيديو تاع اليوم. لا فيديو تاع اليوم راني رايحه نحكي على هذاك لو فامو تيست دو كونيسونس فرونسيز. يا ما جاوني دي كيستيون عليه، اسكو سافو لكم نخلعو، اسكو سافو با الكو، واش يجينا واش ما يجيناش. اليوم ان شاء الله راني رايحه نفهمكم فيه اون فوا بور توت. الوغ البنات، هذاك لو دوسي دو دوموند دو ناسيوناليتي باش تبعتيه لازم تكون عندك هاد الورقه سيرتيفيكا دو كونيسونس فرونسيز دو لا لونغ فرونسيز. بعد ما تجوزي 4 سنين هنا في فرنسا راهم رايحين يقولوا لك تعيطي لا بريفكتور، و لا بريفكتور هي اللي تمد لك لوندروا où il faut passer هاد لو تيست، باسكو كابابل يكون dans une petite classe في لا فاك ولا une faculté، كابابل يكون هكا اون ايكول بريفي ولا. المهم هما عندهم قسم سبيسيال بور لي زيترونجي باش يجوزوا هاد لو تيست. il est équipé بهذوك لي كوبي تو. هما راهم رايحين يمدولك لادريس، انت تحكمي هذيك لادريس النيميرو دو تليفون، تابيل هذاك لو سونتر تقول لهم فوالا جو فو باسي لو تيست دو كونيسونس دو لا لونغ فرونسيز. عندي 4 سنين وانا لهنا، راني نوجد دوموند دو ناسيوناليتي، وقتاش نقدر نجي. يقولوا لك تال دات تال جور واش لازم تجيبي كوم بابي اي تو. هاد لو تيست هذا ينقسم الى قسمين، عندك الكوتي ايكري وعندك الكوتي اورال. الكوتي ايكري تاعو واش فيه ديجا؟ اولا اسكو صافو لكم نخلع ولا لا؟ انا نقول لك je peux pas te répondre ni oui ni non malheureusement. كل وحده ولو نيفو تاعها. هو على كل حال ما فيش دي كيستيون تاع هذا en fait c'est ça le piège que ما فيش دي كيستيون على ليستوار، ما فيش لي مات، ما فيش لا جيوغرافي، ما فيش البوليتيك، نو ما فيش هذا كامل. واش راهم رايحين يسقسوا؟ راهم رايحين تلقاي في لو كوتي ايكري اسئله عاديه تاع كل يوم. واش معناتها؟ دوك انت تدخلي لا كلاس تاعك، قال لك روحي على 8 روحي ان دومي اور على لافونس تدخلي لا كلاس تاعك، كل وحده تلقى اسمها مكتوب في الطابله. تروحي تقعدي في البلاصه هذيك، تلقاي لي زيكوتور، tu prends les écouteurs تحطيهم، راكي رايحه تسمعي نص، ماشي ميم با نص، راكي رايحه يبداو بالعقل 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 بالعقل. واش معناتها؟ حيدولك زعما هكا اون بيتيت فراس باغ اكزومبل. ندير لكم سلمى فا ا ليكول كيما كنا نقراوها كيما كنا صغار باغ اكزومبل هكا سلمى فا ا ليكول، ومن بعد اي تو بوز لي كيستيون. وعندك 3 اقتراحات، ا ليكول او سينما ا لا ميزون. لا كيستيون سي سلمى فا او et toi tu vas cocher la bonne réponse. يبداو لك هكا فريمون بلي كيستيون سامبل، ومن بعد اشاك فوا هذيك لا فراس تكبر، اشاك فوا هذيك لا فراس تكبر اللي تسمعيها، واشاك فوا هذيك لا فراس تكبر تاع الاجابه. وعلاش؟ راهم رايحين يبداو لك بالسامبل، ومن بعد علاش هذاك النص اللي راهم يقراوه لك وعلاش اشاك فوا يكبر، باش يشوفوا اذا كي يهضروا معاك بالخف وبالزربه اسكو tu vas assimiler كامل هذيك لا ديسكوسيون، هذاك النص هذا. quand tu tiens une conversation راهم رايحين يفيريفيو اذا تقدري سي en fait la capacité d'absorber les phrases وهذاك لو ديالوج هذاك. قلت لكم على اللي يبداو لك اون فراز ومن بعد يبداو لك دو فراز يلصقوهم، من بعد جمله جمله هي لا فراز تسمى جمله طويله اون غروند فراز، ومن بعد راهم رايحين يديروا لك نص تاع دو لين، ومن بعد فريمون شغل هذوك 3 الاخرين راهم رايحين يكونوا ان بو كوستو، تسمى يكون نص. ومام باش تكوشي وثاني باش تكوشي قلت لك راح يبداو لك كلمه ومن بعد جمله بعد زوج جملات باش يشوفوا اذا تقراي رابيدمون، اذا كي تقراي تفهمي. فوالا سي جوست هادو هما، مي فريمون دي كيستيون هكذا سي سلمى فا ليكول ولا باغ اكزومبل شي با شغل هكا دي تروك نورمال. روحوا الكتابات تاع ولادكم اللي في سي بي سي او 1 سي او 2
هادوك النصوص اللي عندهم شغل هكذاك اللي تحب تدرب، هذا هو الكتاب اللي تروحي له. روحي للكتاب تاع السي بي، اقراي اقراي اقراي، باسكو سا فاتر دي فراس كو هكذا فريمون، يعني دي فراس سامبل و بازيك. برك واقيلا عندكم 30 لا مانيش نكذب، اونتر 25 و 30 سؤال يطرحوه عليكم، وكل سؤال لازم تخيري جواب من ثلاثه. هذا كان، هذا هو ليكري، ولا سي ليكري بلوس كومبريهنسيون بلوس فوالا، باسكو لازم تفهمي واش راهم يقولوا لك، تسمعي بيان، تفهمي بيان وتخيري الجواب. الوغ دوكا تيك نروحوا للجزء الثاني تاع ليكزامان، واللي هي allez on peut dire l'expression orale si on peut dire ça comme ça. علاش؟ باسكو ils vont te poser une question. ماشي ils vont te poser une question, elle va essayer de tenir une discussion avec toi. واش معناتها؟ زعما تدخلي هكذا تقول لك قعدي بونجور، بون بيان سور هذوك الاولويات ما كاين اللي نقولهم لكم، تدخلي تقولي بونجور، اسكو جو بو ماسوار، جو مبيرمي، فوالا هذوك زعما سي كثري منهم. تقعدي ومن بعد لازم تسقسيك تقول لك واش رايك في لو ميتيي تاع انفيرميير، زعما واش رايك في لو ميتيي تاع ميدسان، واش رايك في ان اغريكولتور، ولا واش رايك زعما في الي واش رايك في لا ريجيون جو با زعما لا ريجيون تاع لو نور ولا لو سونتر ولا لا بورغون، ولا زعما واش رايك. المهم اون اكسبريسيون اورال، المهم تهضري وقد ما تهضري هي تنوطي وتسقسيك توجور. اون فات تخليك تهضري مع الاول، بعد تقول لك قلتي هكا وهكا، واش معناتها، واش كتقصدي بهكا واش رايك لو كنديروا هكذا فوالا سا فا اتر شغل تسيي تحيي معاك اون ديسكوسيون اون كونفرساسيون، تهضري تفك برك زعما اسكو tu utilises bien les temps avec le passé, le présent, l'imparfait. تشوف لي كاباسيتي تاعك باش تلحقي لو ميساج. هادو هما، ما كان ني استوار ني جيوغرافي ني ماتيماتيك ني غيان. ما تنخلعوش اللي راهي متمكنه من اللغه الفرنسيه وتخدم ميتو هذيك روحنا هو التلفزيون ميم با، هذيك اللي راهي بدات زعما الفي دي زيفور، انت تاني روحي مهنيه. هادوك اللي فريمون هذا وين جاي وحاسه بلي عندها دي ديفيكولتي، نقول لك روحي شري اون هيستوار، روحي باغ اكزومبل شري لي ماغازين، شري دوك لي ماغازين اللي يتباعوا هذوك تاع النساء تاع، شري ماغازين وسي تقراي. هذا واش ننصحك. سي تسمعي تاني سيتو، يعني هذا هو يعني ما صبتش واش نقول لكم في هذا الفيديو. هذا هو ليكزامان تاع سيرتيفيكا دو كونيسونس فرونسيز، ماشي حاجه صعيبه. ومن بعد بيان سور ابري شي با وقيلا اون سيمين ولا 15 جور راهم رايحين يبعثوا لك لي نوت تاعك ا بي سي، و لو ا نيفو 1 نيفو 2، لو بي باردون نيفو 1 نيفو 2، لو سي نيفو 1 نيفو 2 فلورال ou l'expression je sais pas شغل كاين عباد اللي كاين لورال وكاين ليكري بصح اسكو ريالمون تكتبي ما تكتبيش. هذا هو البنات، هذا هو لو تيست يجوزوا هكا، هذا هو يتسمى، هذا هو الاختبار تاع اللغه الفرنسيه. وين لازم اللي مازال ما شفتيش النيميرو لا دوزيام بارتي تاع دوموند دو ناسيوناليتي، نعرضك تجوزي تشوفيها. علاش؟ باسكو تماك شرحت وين لازم تريفيزي. وي كاين واحد لونتروتيان واللي تكوني فيه انت وراجلك، تروحي لا بريفكتور اللي تماك لازم تريفيزي. الوغ البنات ان شاء الله الفيديو تاع اليوم تكون عجبتكم، ان شاء الله سيرتو نكون فدتكم. اذا هدرت بالزربه سمحوا لي، دي فوا والله ما نفيقش كاع بلي نحكي بالزربه، حتى كي نبدا نشوف لي فيديو تاعي باش نشوف بلي هدرت بالزربه. بون المهم ان شاء الله تكون الفيديو تاع اليوم استفدتوا منها، ان شاء الله تكون عجبتكم، كنت خفيفه عليكم. نتلاقاو في الفيديو الماضيه، تهلاو لي بزاف راحتكم وبوسه كبيره عليكم، سلام.